الله، هاي شنو؟ اي والله، الله spicy spicy. الله، شفطي باعي شلون تشفط. اويلي، شو هاي؟ منين تجيبين هذا الاكل؟ منين تجيبيه؟ ما يفيد جوع والله. هسه جيت راح اتخبل، جوعان، كلش جوعان. امي ما تعرف كل شيء تسوي، ليش ما تسوي لنا هيك؟ بس تعرف يما، ليش ما تسوي لنا هيك؟ ما تعرف كل شيء، ما تعرف والله، بس تسوي فاصوليا هاي تعرف بس. خدودش خدودش سمنايه يما، فدوة فدوة، شو خدود عندك هاي؟ شلون تاكلي؟ كل شايف، كل شايف. انت ما عندك اهل يسالون عليك؟ شوف وجهك، شوف وجهك، شوف خدودك شلون صارت. شوفي شفتك، راح تموتين من الاكل. تعطيها رايي شويه، والله عندي هاي الصمونه، اعطيك منها وانت تعطيني من هذا تاكلي، بس سلم بلم ها، حتى يعني شويه. نعم، اقول لها يما يما، سوي لنا هذا سبسي سبسي، تقول لي منو هذا؟ عبالها جيران. استغفر الله يا يما، استغفر الله. ليش تسوي هيك تاكلين قدامي؟ والله دمرتيني. هي نذله، هي نذله، هي نذله.